من تما خرج من الشركة بلا ما تعاود ترجع ليها، راه تما راه كاين العذاب الاليم ديال بصح، راه بحال داخل جهنم. المهم انت سير وجرب، سير انت تدفع l'ANAPEC ودخل ال câbleur وحكم بنفسك انت. والله الا كيبقاو فيا شي ناس اصاحبي كيخدموا في هاد الخلاص هادو، المشكل كاينين شي ناس مزوجين وخدامين بهاد الثمن هذا. واش الخوت كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ في هاد la vidéo جديد، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اول شيء ما تنساوش تضغطوا على زر ال like والاشتراك في هاد القناة هادي باش توصلكم كل جديد ان شاء الله. اليوم في هذا الفيديو هذا ندير لكم على واحد الموضوع الصراحة اللي زوين شي شويه، اللي هو الخدمة في ال câblage. المهم الاخوان، الخدمة في ال câblage الاخوان، راه الخدمة راه ماشي سهله، راه الخدمة راه كتكون صعيبة بزاف الاخوان، قسما بالله. المهم الشركة ديال ال câblage بنادم كاينين بزاف الشركات ديال ال câblage كاينين في المغرب كامل، بحال اكادير، بحال طنجه، بحال كازا، بحال قنيطره، يعني كاينين بزاف البلايص باش ديال الشركات ديال ال câblage. وبالنسبة لكيفاش تدفع ليهم وكيفاش تخدم فيهم، فراه كاينين جوج طرق باش تدفع ليهم. الطريقة الاولى هي انك تمشي direct عند الشركة وتمشي تدفع ليهم، ولكن هاد القضية هذه محال واش غادي يقبلوها لك، حيت كيقولك ضروري تمشي ل ANAPEC. الطريقة الثانية اللي هي l'ANAPEC، كتمشي direct ل ANAPEC وكتمشي كتدفع ليهم direct. المهم تما كي ANAPEC كتقول لك، كطلب منك انك كتجيب لهم شحال من حاجه، كيعطوك واحد الورقة باش انك كتجيب لهم فوتوكوبي ديال la carte وال CV وداكشي. المهم كتمشي ل ANAPEC، كتدفع لهم ال CV والدبلوم ديالك، صافي هما كيقولوا لك دوز عندنا غدا، على حسب الا خاصينهم الخدامه. وبالنسبة للخدمة الاخوان في الشركة ديال ال câblage، راه الصراحة الاخوان راه فيها تماره ديال بصح، راه ماشي الخدمة راه ماشي سهلة بزاف. المهم كاين تما العذاب الاليم، كاين الاخوان في الشركة ديال ال câblage، حيت انا كنعرف اكثر ديال الدراري اللي خدامين في ال câblage الاخوان، ترى كيقولوا كاين تما بحال داخل جهنم، عرفتي، بحال تنقول بحال داخل جهنم ديال بصح في هذوك الشركات الاخوان. وبالنسبة للاخوان كيفاش الخدمة في الشركة ديال ال câblage الاخوان، الخدمة راه ماشي اجي صافي وتخدم وتزيد، كتخدم 8 سوايع ديالك صافي، ولكن الخدمة تما راه فيها تماره ديال بصح باش نكونوا واقعيين. وما نوريكم بعض الصور اللي الطريقة كيفاش كيخدموا في الشركة ديال ال câblage وكيفاش كيخدموا فيها الاخوان. المهم ها انتم كيف ما كتلاحظوا الاخوان، كيف ما كتلاحظوا اغلبية الخدامين كيكونوا بحال على هذا الشكل هذا الاخوان. صراحة الاخوان الخدمة راه ماشي سهلة فيها الاخوان، راه كاينه تماره تما ديال بصح، كتبقى المشكلة كتبقى تعاود نفس الخدمه، ماشي كتبقى تبدل شي حاجة ولا هادي، كتعاود نفس الخدمة ديما الاخوان. وهذا الشيء علاش بنادم كاين اللي كيصبر تمايا، كاين اللي كيصبر عام، عامين، كاين اللي كيصبر 6 شهور، كيجمع واحد راس المال ديالو صافي كيزيد بحالاتو. المهم الاخوان بالنسبة للنصيحه ديال الاخوان، ما تعولوش على هذه الشركة هذه الاخوان، ما تعولوش تخدموا فيها. حاولوا انكم تخدموا هذا ديال ال dépannage، dépanner راسك وحاول تجمع واحد راس المال، وديك الساعة خوي ما تبقاش ترجع لديك الشركة. باش نقول لك داكشي واقع على الاخوان، حاول تجمع راس المال ديالك باش دير شي مشروع ديالك، ومن تما خرج من الشركة بلا ما تعاود ترجع ليها، راه تما راه كاين العذاب الاليم ديال بصح، راه بحال داخل جهنم، راه كاين بنادم كيمصوا ليه الدم ديالو، قسما بالله العظيم الاخوان. راه حد الان باقي راه كنعرف شي ناس ديال حد الان كنعرف شي ناس خدامين في ال câblage ديال دابا وكيتعذبوا تمايا، هو يا ليت متى غتسالي ليا ال contrat هنايا. ترى الاخوان راه الموت تما الاخوان، راه خصوصا ديال كازا ديال طنجه، تما كيكون فيهم تماره ديال بصح، باش نكونوا واقعيين الاخوان. المهم انت سير وجرب، سير انت تدفع l'ANAPEC ودخل ال câbleur وحكم بنفسك نتايا، شوف تما واش فيها الخدمة ديال بصح ولا لا. راه تما راه بنادم ما كيعقلوش عليه، غير فوا دير شي غلط ولا شي حاجة كيقولك الباب الحباب. راه هادشي راه واقع الاخوان. المهم الاخوان اللي كنتو باغي تخدموا في ال câblage وبغيتو تجمعوا واحد راس المال، حاولوا تدفعوا في contrat ANAPEC، خدموا واحد عامين ثلاث بما سالت لكم contrat بساعة خويا. هادشي اللي كاين اخوان. مالك معول تبقى خدام direct تمايا وغادي ترسم، راه نسى الترسم، راه شي حاجة ما كايناش هذه بطبيعة الحال، الترسم راه ما كاينش في الشركة ديال ال câblage، باش نقول لك شنو كاين. وبالنسبة لكيفاش بالنسبة لل contrat ANAPEC، كيعطوك عامين ديال ANAPEC وفي الاخر. وفي الاخر ملي كنسالي ال contrat كيجدوا معاك contrat اخرى ديال الشركة ديالهم اللي هي عامين اخرى. هي هذا. وبالنسبة للسوايع وشحال ديال الوقت كيخدموا، التوقيت ديالو، بالنسبة للاخوان السوايع كتخدم 8 السوايع ديالك صافي. بالنسبة للناس ديال الصباح كيخدموا من 5 الصباح، وبالنسبة للناس ديال النهار، بالنسبة للناس ديال النهار الاخوان كيخدموا من 5 الصباح حتى 2 العشيه، هذه السيمانة كامله، وهذاك السبت والحد خاوي. وفي العشية الاخرى كيخدم من 2 العشية حتى 10 الليل، هذه هي اللي كاينه، وهذاك السبت والحد خاوي. وبالنسبة ديال الليل الاخوان كتخدم الناس ديال الليل كيكونوا mixte، كيكونوا زعما يعني ما كيخدموش النهار ولا شي حاجه، كيخدموا direct الليل. بالنسبة للتوقيت كتدخل من 10 الليل حتى 6 الصباح صافي، هذا هو التوقيت ديالو. بالنسبة لل transport ما على ال transport ديالو هما على حسابهم، خصك تخرج بكري. الا كنتي داخل مع 10 خصك تخرج مع 9 باش تركب في ال transport. ال transport عنده واحد تقريبا الساعة ديال الطريق باش يوصل للشركه. واش هادشي اللي كاين عندنا الاخوان. وبالنسبة للخدمة كيفاش كيكونوا الاخوان، صافي تخدم 8 السوايع ديالك صافي. والخدمة تما راه كيف ما كتلاحظوا راه هادو هما الصور ديالهم، طريقه العمل كي دايره. او بالنسبة للخلاص الاخوان، خلاص والله الا كيبقاو فيا شي ناس اصاحبي كيخدموا في هاد الخلاص هادو. هو المشكل كاينين شي ناس مزوجين وخدامين بهاد الثمن هذا الاخوان، ترى العذاب الاخوان. وبالنسبة للخلاص الا كنتي شاد داير contrat ANAPEC كتاخذ 2500 درهم للشهر. وبالنسبة لي كملات ال contrat خدام ليوني كيعطوك ما كيبقى شي 4000 درهم بحال هكا. المهم تسالي ال contrat ANAPEC. وبالنسبة هذا هو الثمن ديالو الاخوان. وبالنسبة كاين شي اثمنه زايدين الاخوان، كاين اللي كيتخلص 3000 درهم ولا اكثر كاع في ANAPEC، ولكن هادو كاينين واقيلا اما في طنجه وفي اكادير والله اعلم. المهم هاد القضية ديال 3000 درهم ولا اكثر ديال اللي مسينين contrat ANAPEC، هذا كيكونوا في طنجه اغلبية ديالهم. اللي خدام في طنجه راه هما اللي عارفين شحال كياخذوا في ANAPEC. وبالنسبة ل 2500 درهم اللي كاينه في كازا وفي اكادير وفي قنيطره، هادو هما الاثمنه اللي كياخذوا. وبالنسبة راه عندكم عطل في الاعياد وشحال وفي راس السنة وفي شهر 8. هادشي اللي كاين عندنا الاخوان، والله يسهل على الجميع. والصراحة ما تعولوش على الشركة هذه، خدموا فيها وجمعوا راس المال ديالكم باش ديبانيو باش ديروا المشروع ديالكم وتخدموا على راسكم، تخدموا بوحدكم، ما تخدموش مع الشركة الاخوان. هذه نصيحة لي، ما تخدموش مع حتى شي واحد، خدموا لراسك، جمع الفلوس ديالك وسير خرج لك، الله يسهل عليك الاخوان. هادشي اللي كاين عندنا الاخوان. وما بالنسبة لي انا الخوت راه كملت معاهم وانا نخرج بحالاتي صافي الاخوان، حيت راه كاين تما العذاب الاليم ديال بصح. راه الخدمة تما راه فيها تماره، راه داخل ربح ماشي داخل الشركة وكتخدم، راه بحال داخل راه الموت تما الاخوان، راه مقبره ديال بصح. راه بنادم كاين اللي كيشكي حد الان، بنادم كيبكي تمايا الاخوان، ترى العذاب ديال بصح الاخوان. حد الان باق راه كاينين شي ناس حد الان دابا كيتمناو يخرجوا من ديك الشركه. راه الموت الاخوان، انا باش نقول لكم واقعيا، راه تما راه العذاب ديال بصح. فبنادم راه كيتسنى امتى يخرج يمشي بحالاتو لدارو. وكاين بزاف الاخوان الصراحه، كاين شي عيالات تما كيبقاو فيا بزاف، كاين اللي كيخدم تما بداك الثمن، وكاين اللي عندها وليداتها، لا حول ولا قوة الا بالله. اش اللي نقول لكم، الله يهدي الجميع. هادشي اللي كاين الاخوان، والصراحة نتمنى يعجبكم هذا la vidéo هذا. هادو هادشي اللي كاين عندنا في هذا la vidéo هذا، ونتمنى يعجبكم الاخوان. ولا عجبكم الاخوان متنساوش تضغطوا على زر like والاشتراك، وتسنونا الفيديو جداد ان شاء الله. راه مازال نلوح الفيديو جداد. راه سمحوا لي كنت كنتعطل عليكم بزاف. وهادشي اللي كاين عندكم، الله يسهل على الجميع، الله يجيب تيسير الامور. وشكرا لكم بزاف حيت تبعتوا الفيديو من الاول حتى الاخر، والسلام عليكم ورحمة الله.